السلام عليكم العزيز. وعليكم السلام خويا العزيز. واش راك خويا، لاباس؟ والله الحمد لله خويا، نعمة. الحمد لله. تقدر تعرفنا باسمك خويا؟ توفيق يا خو. الله يبارك، توفيق. Prénom. لا لا، عطيني برك توفيق، منين في البلاد؟ توفيق ما تقول، تقدر تقول سطاوالي خويا. الله يبارك، مواليد Alger. حومتي سطاوالي وحومتي القديمة بوفريزي، نسكن بوفريزي. الله يبارك. العزيز توفيق، هكذا كيفاش حتى وين جاتك في بالك انك تخرج من البلاد؟ وشنو العفسة اللي خلاتك تجي لاوروبا؟ خويا نهضروا شي نفهموا بزاف، البلاد ما فيها والو خو، ما فيها والو البلاد، تولي تقعد تولي غير اللور اللور وكرهنا خويا، تولي تخلط دير عفايس شغل انت ما تحبش ديرهم، كيما نقولوا تولي تخلط في الحرام، دير عفايس عيانين، راك فاهم، تجيب واش تجيب، كيما نقول لك تجيب البلا لوالديك، راك فاهم. جاتني l'idée باش نروح. شحال عندها هذه؟ هادي دوكا عندها قريب 5 سنين خويا. واش من année؟ العام 2019 2019 2020. 2019 décidit باش تجي لهنا لاوروبا. تقدر تحكي لنا كيفاش جيت؟ كيفاش جيت؟ كانوا عباد معرفة ولاد البحر، هاد البلا في وهران بلاصة اسمها بولو بول، هاد البلاصة هادي. بورو بورو. بولو بول، فجاي بين وهران مستغانم، جاية في الوسط، هم يخرجوا منها بزاف. كان واحد صحيبي كدايا كان طالع، قال لي بلي كاينه ركبه كدايا، قلت له الله يربح خويا، قلت له نطلعوا نروحوا. من وهران؟ من وهران، démarrina من وهران. شحال خلصت؟ خلصت قول قريب 25 مليون خويا. ما هذا ماشي سارع، بوطي. لا لا، ماشي سارع، بوطي موتور 40 خو. تفارتوا بيناتكم شريتو ولا كان واحد m'organisa انت خلصت باش؟ Non، كان واحد organisa كلش واللي جابنا ال guide اللي جابنا خوه، فهمت؟ تسمى هذه فاش ضمنتها انا شغل. محشي يرمي خوه على راسو. على كل حال ضامن ربي، البحر راك تعرف، بصح شغل ما يرميش خوه على راسو، يعرف البحر كدايا، على بها شغل engagit فيها هذه. وانتايا كيفاش كان عندك courage انك تحكم بوطي؟ نسمعوا بالله بزاف بلي كاين ناس ماتت، سارع يقدر يقول لك بلي فيها واحد 60% تاع risque و40% انك تلحق، بصح بوطي تقدر تقول واحد 99% باش تلحق. كيفاش جاتك انت ال courage انك تحكم البوطي؟ خويا ما بقى والو، البلاد ما بقى، البلاد هي اللي دارت لي courage، البلاد هي اللي واش فيها هكذا واش شفت وكذا ومنه، هي اللي دارت لي courage باش نروح يا خو. صحيح، خلصت 25 مليون وجا النهار اللي حتركب فيه في البوطي، كنت خايف ما كنتش خايف؟ باينة خويا باين. شوف كي كنا نرفدو كدا منا حطينا صوالح في البوطي normal، غير démarrina واحد نقول لك واحد سويعه، ماشي غير الخوف خويا، الموت الموت تشوفها، والله غير الموت تشوفها خو. واش شفت في البحر؟ خويا عباك تشوف تموت، ما تشوف والو يا خو، تموت، تولي تشوف السماء والماء وانت في الوسط وربي سبحانه، هذا واش كاين. ويحكمك واحد ما تقدرش يا خو، واحد ما نقدرش، لازم الانسان يسيها باش يقول لك خويا. شحال قعدتوا في البحر؟ البحر شوف السيد اللي خرجنا معاه شغل كيفاش نقول لك خطط لكلش يا خو. كانت calme تاع يومين خرجنا فيها خويا بموتور 40، تاع بالك شحال درنا؟ 15 ساعة يا خو. الله اكبر، 15 ساعة راهي وقت، كاين الناس اللي داروا 35 دقيقة، سما انتم 15 دقيقة راكم ملاح. 35 دقيقة بسارع. 35 ساعة. 35 ساعة. أنا شوف موتور 40 وسي تسمى كي ضمناها هكذايا، على كل حال ضامنا ربي، درنا 15 ساعة، 15 ساعة وحطيت رجلي في رمل يا خو. سما وهذا السيد هذا ارميتو كلش موراكم ما عاودش ولا؟ ماشي la marine ولا، خلينا كلش تما، خلينا ال matériel كدا وحطينا رجلينا في رمل. حطيت رجلك في اسبانيا، le rêve اللي كنت تخمم فيه في البلاد، راني رايح l'Europe شوف اوروبا كدا، حطيت رجلك في الرمل وشفت اسبانيا، واش حسيت؟ شوف كي حطيت رجلي، شوف الحاجة الأولى كي حطيت رجلي تنسى واش كان جايز عليك، الماء والبحر وكدايا هاد العفايس تنسى، تعاود تحيا. ومن بعد نشوف شغل كي تبدا découvrir اسبانيا، على كل اسبانيا ما ريحتش فيها بزاف، mais التعامل تاعهم واش عاملونا وكيفاش، وحنا جايين حراقه يا خو. période تاع كورونا. période تاع كورونا ايوا، حنا جايين حراقه اخو، اقسم بالله غير شغل يعاملوك كانسان يا خو، كانسان. يعطيو لك لبسه جديدة، يبيتوك، يوكلوك. شوف خويا العزيز. وكلونا، شربونا، عطاونا لبسه جديده، داونا لواحد البلاصه، شغل تقدر تقول شغل ماشي centre، شغل الدار هكذايا، اللي جايين حراقه جدد كدايا، حطوهم لتما. ضربت فيها انا 10 ايام. دار هذيك ناكلوا فيها، عندك كوزينه لتما، عندك chambre تاعك، فيها الدوش تاعك، فيها chambre équipée وحدك، راك فاهمني، وحدك. ضربنا فيها 10 jours ومن بعد شوف واش قالوا لنا: اللي يحب يريح هنا في اسبانيا، يحب يدير كيما يقولوا l'asile. l'asile. كي يدير l'asile، عندك l'asile تقدر تريح، ولا حبيت تروح. واش زادوا دارونا؟ زادوا خلصوا لنا البي اللي كان رايح يا اخو. بلادك ما ديرها لك. بلادك ما ديرها لكش خو، بلادك تردك اللور خويا، تولي دير عفايس ما تندم عليهم يا اخو، تندم. كي دخلت لتما في اسبانيا، علاش ما خممتش تريح انت في اسبانيا؟ parce que نسمعوا يقول لك بلي في اسبانيا يمدوك كوارت après عامين، علاش ما صبرتش لتما؟ تامن خويا العزيز، هادي حشوات نحشات لي في هادية، وجاي جديد ما نعرفش غربة، وصحابنا كدا باري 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 باري، راك فاهم. طلعنا الباري، كي طلعت الباري انايا خلاص. احكي لي، طلعت الباري اللي يهضروا عليها الناس بزاف بلي صعيبة كدا، شفت باري كيفاش؟ تقدر تحكي لي على باري واش فيها؟ خويا باري فيها كلش، بصح ماشي معيشة يا أخو. علاش؟ والله ما معيشة. اعطيني كلمة على باري. نعطيك كلمة على باري، تقدر تقول زوبيا يا اخو من الاخر، والله زوبيا. انا ريحت 2 mois هربت نجري يا خو، ريحت شهرين فيها خرجت نجري، ماشي قضية زعما ما قدرت لهاش ولا ما ما درناش. ما درناش كاع خو، ما درناش. علاش؟ دوك كل واحد كيفاش، كاين اللي تعجبو، كاين اللي ما تعجبوش. انا باري ما عجبتنيش يا اخو. فاش ما عجبك؟ في كلش يا اخو، في المعيشه. pression. la pression، العباد حراقه تما كاش عايشين، بزاف عفايس يا اخو، بزاف. مور ما رحت لباري جيت في 2019، حكيت لي باللي عندك 5 سنين وانت هنايا، وش هما البلدان اللي شفتهم؟ باري رحت لالمان. احكي لنا على الالمان. دخلت لالمان، الالمان دخلت ريحت فيها 4 شهور، 4 mois. كنت مريح في واحد البلاصة يعيطوا لها ديزن، parce que جوعت فيها انا هذيك البلاصه. الجوع. درت الجوع، parce que الالمان تدخل لازم دير الجوع. l'asile، هذه الجوع باش تعرفوا، l'asile تاع واحد راهو يديموندي اللجوء، بصح ماشي لجوء، لجوء انساني. انساني، والالمان لازم دير فيها. ما تقدرش تمشي حراق ما فيها. تقدرش تمشي حراق، parce que لازم دير اللجوء باش يعطوك هذاك ال Ausweis. Ausweis. تاعك، Ausweis باش تمشي به. وال Ausweis كي يعطوه لك عندك زعما les limites يا خو. ما تديبلاسيش البلاصة راك فيها. ما ديبلاسيش البلاصة اللي راك فيها، راك مجوع فيها، فهمتني؟ تسمى تحس روحك في حبس. راك في حبس. انا من تما ريحت 4 شهور. واش درت في 4 شهور هذه؟ 4 شهور ما قدرت ندير والو، ما عندي، ما تقدرش دير، ما تقدرش، au noir صعيبة الخدمة تاعها، au noir même باش تكري صعيبه، فاهم؟ ريحت 4 شهور عاود رحت يا اخو. ديسيديت تخرج من وين رحت؟ من المانيا، خرجت من الالمان رحت la Belgique خو، هبط la Belgique. تسمى حتى لدوكا خوتنا باش تعرفوا، ما تنساش تابوني la page parce que راكم تراطيو بزاف. الحاجة الاولانية شاف فرنسا، الثانية شاف اسبانيا، زاد شاف الالمان، ودوكا تكرنا في la Belgique. كمل. دوكا la Belgique يا اخو، هبط la Belgique، كنت عايش في Liège، بلاصة يعيطوا لها Liège، عشت فيها قريب تقدر تقول قريب عام. واش درت في la Belgique؟ كنت نخدم. صراحة، واش كنت تخدم؟ طيحه ونوضه، كنت نخدم restaurant يا اخو، restauration، طيحه ونوضه، تعرف يا اخو كي تكون جديد وكذا وبلاصه جديدة تانيت. ولتما بدينا، انا في la Belgique بديت نعرف. وين كنت ساكن؟ كنت ساكن في Liège. مع من ساكن؟ كنت ساكن انا وصاحبي يا اخو. كاين appartement؟ كاين T2. شحال كنتوا تخلصوا الشهر؟ كنا نخلصوا قريب 600 يا 300 300؟ 300 300. وكنت خدام؟ ماشي 300، 280 280 يا. صح، وكي كنت لتما واش كنت تخدم؟ قلت لي restauration. restauration. شحال يخلصوا باش يعرفوا خاوتنا الحراقه ولا عباد اللي محبين يجيو من البلاد، شحال يخلصوا restauration هنا في اوروبا؟ نهضروا على بلجيك. شوف يا اخو، كاين اللي يحقرك يعطيك 3 اورو، 4 اورو. ساعه؟ ساعه. انا كنت تسمى اللي خدمت فيها مليحة 5 اورو يا اخو. 5 اورو للساعه؟ 5 اورو. تسمى كي تخدم انت 8 سوايع شحال طيح لك؟ يطيح لك même pas 50 اورو. même pas 50 اورو، وتقدر تزيد فوق 8 سوايع، تقدر تزيد تخدم ماك مريح في الحانوت، nettoyage تاني تقدر داخله من داك تزيد هاد العفايس باش la paie تجيك شوية مليحه. تسمى لازم sacrifier تاع صح. لازم sacrifier خويا. كي كنت قاعد في العام هذه؟ وحنا كنا خدامين عند العرب. على بالو بلي ما عندكش كوارت؟ ما عندوش، على بالو بلي ما عنديش كوارت، تسمى يزيد عليك، راك فاهم؟ علاش نقول خاوتنا هنا اللي عنده باش يخدم، jamais تقول باللي ما راني حراق، parce que la situation ولا façon de parler تاع la personne مخدمك تتبدل معاك كي يعرفك باللي ما عندكش. اسمح لي خويا، هذه هي كلمة شابه يا اخو، الله يحمد رايك. شوف، جميع واحد تقول له ما عنديش كوارط يشرب لك دمك خو. كي تقول له ما عنديش كوارط يشرب لك دمك، كي تقول له عندي كوارط تتبدل العقلية يا اخو. surtout العربيه. القاوري ما يديرها لكش. surtout القاوري، لا لا، القاوري يعطيك حقك، يتهلا فيك، تخدم شغل سوا سوا، واش تخدم تخلص، ماشي كيما العربي يا. العام هذه اللي جوزتها في Belgique، خدمة دار خدمة دار، درت شوية دراهم de côté ولا قعدت كليت كاع؟ non، ما درتش دراهم يا اخو. خدمة دار، تصرف، تاكل، تلقى عندك الكريا تاعك، تلبس كذا، بزاف عفايس يا اخو. عام هذه وما وين رحت من؟ عام ومن بعد ريحت، دخلت la Suisse يا اخو. حبيبي، مانيش قادر نحسب بشحال من بلاد شافها اخونا. حراقه، اسبانيا، يعني نعاود نحسب لك: اسبانيا، فرنسا، la Belgique، الالمان، ودوكا la Suisse. كمل لي. la Suisse يا اخو، دخلت la Suisse، كنت عايش في جونيف يا. كان عندي واحد صحيبي تما، عيط لي كدايا، قال لي يا رواح. هبط جونيف. ابا كي دخلت la Suisse يا اخو، la Suisse بين انا شفت البلدان اللي شفتهم. حاجة واحدة اخرى لا. دخلت la Suisse حاجة واحدة اخرى. اوروبا. تما اوروبا، تما اوروبا، la Suisse اوروبا خويا. باش يعرفوا خاوتنا لما يشوفوا فينا باللي كي تكون في فرنسا هنايا، ولا كي تكون في اسبانيا، ولا كي تكون في بلاصة اللي فيها العرب بزاف، la Belgique، ما حش تحس روحك في اوروبا، تشوف HD، بصح كي تروح la Suisse يكمل لك خويا. تروح la Suisse حاجة واحدة اخرى، صح، تشوف HD تما يا عباد مربيين، يتهلاو فيك، ما كاش بزاف عفايس يا اخو، بزاف. شو انت عايش في فرنسا وانا عايش في فرنسا، ماشي كيف كيف، ما شحال قعدت في فرنسا؟ تقدرش comparer. شحال قعدت في la Suisse؟ قعدت قول 14 شهر يا اخو. سما la période الكبيرة اللي جوزتها في اوروبا جوزتها في la Suisse. في la Suisse صح. واش كون دير في la Suisse؟ نعرفوا بلي la Suisse مزيره بزاف من جهة الحراقه ويهبطوا للبلاد، كيفاش جوزت؟ la Suisse.